Bonjour tout le monde, c'est que fait gâteau cuisine d'une soupe un poulet grillé sur la grille. Et on va faire un peu suivi les ingrédients et la préparation. Et هنا نسعى un poulet qui bien nettoyé, c'est le ملح, شطوح le vinaigre, شطوح le citron, nettoyer bien. نحوج aussi les épices, نحوج les herbes de Provence, نحوج gingembre, نحوج كركمة, نحوج كومين, نحوج le sel, نحوج الحبق, راس الحانوت, جامبو, نحوج aussi فلفل زكور, قرن زكورون, نحوج aussi la margarine 2 cuillères, نحوج تيشيرت دو ذي تكا يجزمن تكا ترقاقين دو نظن تسكرف جمتكيكيا نحوج اوسي لا موطارد نحوج شطوح الفينيغر نحوج اوسي الكاس بومان وكذا غنجوه تمقرا تكا لا طوماط كونسونطري نحوج اوسي الفيليكيا وكاين نشديس البولينا ايه دمدمه كاسنيوا ايكش من كيكيا الفور أنا avec 2 cuillères de margarine, une demi-cuillère de tomate concentrée, سنثني تقاين تيشيرت كيكينين سكر في الجيثت أنا نويكا قرن نينا أنا نو une grande cuillère كيكيا من الخلط أنا نو شطو حكا لا موطارد القس نص طنجو تمقرات أنا نويكا أنا محقا كان لي زيرب دو بروفونس نينا فوالا. Sinon, mélange les ingrédients ici. La marinade de le poulet. Sinon, le poulet nina. C'est la marinade de nez. أزدخل la peau. سفل la peau aussi. يعني surtout الجهة كي تدمرين نظر كان إلا أسكشمن في مليح كيكيا. C'est la marinade d'équipe باش يبوزيل au niveau les cuisses هكاكيا الجهة ندفير داغون تيم ثكا نشكش من ثكاكيا بارتو سي لا marinade d'équipe باش يمدب ودب زدت هذا خيوسي فوالا. سيجي سكشن من كيكيا لا ماريناد ني ندم كيكيا ان كوطو تسفلو من كيكيا سيمير شكل تخو تسكشن من داخيسه كيكيا نشطو حتى تيشيرت ني يعني نشتاقي تكسن تري بون كو فوالا. سيجي نكفوي كان تنر دون اون اسييت باش كاين ندن نر دي سنيواني الكسني درنا ومان انا روسي ثاقيتني نجومبو تنفتو كيكيا رز داخل بومني اسنانو الملح وكذا الفلفل اللي كحل نزار ذاك نحوج شطوحي لي ليغومني فوالا. اسنا ركا تفصل تاني نقزمي تكا استغزي شطوح فلفل شطوح لا طوماط يعني لا صوصي كبري تخمم ثيس شو كتي هو مثلا تتخمم في الرز مثلا تتخمم في الليغوم صوتي مثلا تتخمم في العدس نكينو سكدي بغا في اللي كنت خمرت العدس فديني لها مليح فوالا يعني العدس اللي نتايا مثلا كتسبون في التقوامان سيكي بوان كشطوح الملح سينا تسمر مثلا كيكيا في لاصوصا ديال البوليه تدير مثلا كشطوح الفور بوندون 10 مينوت اي سي بون دي يوجد يعني دايني زاد مليح سينا قدم كيكيا البوليني قدم كيكيا تشدمت au niveau les cuisses au niveau des ailes يعني يقد شدم كيكيا باش ما يب وكذي الفوق وكتي في التياره غادي يروحوا كيكيا لي بيس فوالا هكاكيا هذا طفي مانيس فوالا هكا البولينا هكا يوجد أفيد ندمكا أتنسرس سفلى لاغيغي يعني أتنسكش مكاكيا أزدخي الفوق سنيوانيا سودا لاغيغي نيا تيا
ليطاج ويسين ديال الفوغ، يعني كل يوث على حسب الفوغ ينس. الترمت هكا اذيب ا 200 دوغري هكا. سي كان ما قريب اذيب هكا كي طونزون طون واحد دو فوا تسلمت هكا الفوغ. سينا تستلمت هكا كي شطوح سي لاصوص ني البوليني لكن وكتدي تبورا سيش وكتدي تبورا يكاو، يعني كلمة تشم الديباغ لقاق مليح، يعني كي كتخمم كي دو فوا مينيموم. فوالا يعني حذر مثكاني من الخد فترغم ثنا. فوالا ثنا ركا غادي يكمل الشطوح مثلا نكون نقرب يبوا. ثاني هي البولينا يوجد يبوا داين. فتمثل كان ما عجبك لاغوصة تاكي تابوني مثافتي كاطو كويزين، يعني البولي كي دايني لهن مليح مليح سيمثل لاغوصة تاكي. نشكيت مليح. هي نروح نمثل هنا لاغوصة النظام ان شاء الله.